مرتاح، انا اليوم مرتاح، مصطفى معزوزي مرتاح، لاني واش تكلمت كاع على هذا المدرب خرج اليوم. منذ تعيينه الى حد هذه القائمة النهائيه، والله العظيم نقولها ونتحمل مسؤولية تاريخية برك، هذا ما كان، والجمهور هو اللي يشهد. على بالك باللي il nous a donné encore une preuve باللي soit ما راهوش يتبع les joueurs، soit c'est pas lui qui fait l'équipe. كيف مصطفى؟ C'est très grave، على بالك c'est très grave واش راهو يصرى، c'est très très grave. نعطيك دليل فقط يا جماعة الخير، ها دارها بوقرا ودارها هو. شوف بوقرا، كاين des joueurs داهم sans aucun stage، un entraînement ما اونطريناش، داهم la liste définitive la Coupe arabe. Je parle de عطال، de ابراهيمي. de براهيمي، وشكون ال troisième هذاك؟ توغاي. توغاي. هكذا il a fait la même chose. انا فرحت لهم، انا فرحت لبولبينا، فرحت بركان. البركان. بركان c'est une surprise. وشوف يعني هذاك ال joueur il a toujours été ambitieux، كي يسقسي ويقول له انايا l'objectif تاعي اللعب في الفريق الاول. فرحت ثاني، شكون ال troisième؟ توغاي. عندنا الاسماء الجديدة يعني هما. لا لا، اللي كانوا في Coupe arabe. اللي كانوا في اربعه: عطال، توغاي، بولبينا وبركان. فرحت هذو وما فرحتش les autres joueurs، ما فرحتش parce que ils pouvaient ne pas être convoqués، parce que déjà ما كانوش même pas prévus في la Coupe arabe هذه. Donc واش حبيت نقول لك انايا، هذا بركان وبولبينا شحال les stages اللي جازو، ها ما استدعيتهمش، tu les as pas convoqués. Surtout على بولبينا خويا حسين كان يقول باللي مازال la concurrence، هكذا صارت له même تيتراوي، خاطر تيتراوي كون نتكلموا الحقيقة اليوم والله العظيم عنده مكانه، surtout que c'est un footballeur académique، parce qu'on a besoin de footballeurs académiques. Le fait qu'il les a convoqués, ah ben, il a tué la concurrence, il a tué la logique. سما كيفاش انايا نخدم كاع les stages، les éliminatoires Coupe du monde، les éliminatoires Coupe d'Afrique، من بعد توصل la finale ياك يجيو الاخرين ياكلوها؟ C'est pas juste، c'est pas comme ça qu'on fait une équipe. والحاجة الغريبة والله العظيم هذه ما انا شوف، c'est une humiliation pour l'équipe nationale، le rappel تاع موندريا. هذا ال rappel تاع موندريا يا جماعه، احترموا شوية العقول تاعنا. Troisième division في فرنسا. شكون كنت تفضل في مكان موندريا؟ كيفاش؟ اسمع، كما قال حسين قبيلة في les coulisses، soit je maintiens، je convoque شعال puisqu'il est titulaire في l'équipe A prime، soit بوحلفايه qui était بوحلفايه تقريبا شارك في كل. انا ما فهمتش la logique هذه. Déjà نبداو بال poste تاع gardien، quand on analyse نبداو poste par poste، نبداو ب les gardiens de but. اكيد. نبداو ب les gardiens de but ياك، 18 شهر يا جماعه، maintenant c'est 20 mois، 20 شهر، ستة ولا سبعة تاع les gardiens de but، ما على بالناش درك شكون ال premier، شكون ال deuxième، شكون ال troisième. ونقول لك الحلقة الاضعف في هذا كاس افريقيا هو le poste de gardien de but. انا راني نشوف la logique تقول باللي c'est بن بوط qui doit jouer، mais انايا ولا لعب موندريا ولا لعب لوكا زيدان. Chacun assume ses responsabilités. بالك نعاودوا نولي باش ما نحتكرش الكلام. جميل مصطفى، خليني نجي لك حسين، حسين.